ارواحي هنا حبيبتي، راكي حابة تخلصي من جلد الإوزة وراكي حابة توحدي لون البشرة تاعك وتصفيها. جيبي هذا ثلاث مكونات وتبعيني. حطي السكر تاعك في اناء، زيدي له اي زيت يكون متوفر عندك، سواء زيت جونسون ولا l'huile de coco ولا زيت الورد، اي زيت، l'essentiel يرطب. انا اليوم درت شوية زيت الورد مادام راهم عندي بين ثلاثة، وحطيت جونسون يعني كمية اكثر. خلطهم مليح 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 حتى تخلط السكر مع الزيت. كي تخلطوا لك سيدتي مليح مليح كيما راكي تشوفي في la vidéo، جيبي gel douche تاعك. ننصحك بهذا Venus à petit prix، en plus يدير couleur شابه في الكريات تاعنا. حطي الكمية على حسب السكر اللي راكي دايرة. كيما انا حطيت، قعدت نزيد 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 حتى تحصلت على la texture اللي راني نحوس عليها، اللي هي تكون خفيفة. voilà كيما راكم تشوفوا، خلطي مليح حتى يولي الخليط تاعك هذاك شوية ابيض، وجيبي la maïzena. كيما على بالكم la maïzena تبيض، ابقاي زيدي في la maïzena بشوية بشوية كيما نديرو في la pâte تاع البيتزا ولا اي pâte نطيبوها normal عادي، حتى تولي لكم une pâte ما تلاصقش في اليدين. هي تعييكم شوية خاطش la maïzena اصلا بطبيعتها تعيي كي تكونوا تخلطوا فيها نتوما. l'essentiel ما تتقلقوش، حطوا الكمية تاعكم كامل حتى تكون عندكم ولا تتحصلوا على عجينه كيما هكا ما تلاصقش. ابداي سيداتي ديري في كريات تاعك هكا normal عادي صغار، اللي زعما تقدر ديريها في الكاغ تاعك كيما راكم تشوفوا في la vidéo. جيبي شوية سكر وحطيهم في السكر باش يكون الشكل تاعهم شباب، en même temps باش تتڨومي مليح مليح، تڨومي مليح مليح. دوك تشوفوا الكمية انا اللي تحصلت عليها، يعني كمية لا باس بها. وديري في حسابك سيدتي بلي هذا الكريه تقدر دير لك نصف الجسم تاعك كيما capable دير لك الجسم كامل. ال résultat تحبوا ندير لكم في فيديو واحد اخر ولا بالك نديرها لكم في la fin تاع la vidéo. تهلاو لي في رواحتكم، ما تنساوش داوموا بزاف على هاد ال gommage، parce que كي تڨومي la peau تاعك راح تتبدل complètement خير من الكاس. طريقة الاستعمال: تحكمي هذه الكرية تحطيها في كامل الجسم تاعك وتحكي مليح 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 حتى تحسي بلي يودي gommيتي bien. après ما تكملي تشلي ال corps تاعك وراح تحسي برطوبة جميلة. تقدري après تستخدميها avant rasage و تشلي. شوفوا النتيجة وما تنساوش تداوموا عليها. bye bye.